السلام عليكم يا خوتي، خبر مفرح لكل الجزائريين. بداية من 2025 الجزائر هي التي تمول أوروبا بالقمح والشعير وبالخضروات، وكاين 700 شركة في الاتحاد الأوروبي رايحين ينفيستيو في الصحراء الجزائرية في les céréales، كما نقولوا في القمح والشعير والحبوب المجففة، في كل أنواع المنتوجات. وهذا خبر سار ومليح للجزائريين. وهذا عقدوا مع الجزائر، 700 شركة أوروبية عقدت مع الجزائر هذا العقد. وشكون اخوتي، هذه مليحة الجزائريين، ça veut dire الجزائر، الصحراء الجزائرية الكبرى، كما نقولوا بالك هي الثالثة في العالم بعد امريكا في الصحراء. واش هضر لكم؟ الصحراء ماشي المساحه، المساحة هي العاشره. الجزائر كما نقولوا هي الثانية في العالم، وربي عطالها الارض ديالها، الخضروات ديالها كامل كيطلعوا ملاح. سمعت من احسن المزارع في العالم. إيه، وعلى هذه اوروبا، même امريكا تانيك، حتى امريكا كامل راح ينفيستيو في الفلاحه، parce que الغذاء، الامن الغذائي ça y est ما بقاش. سمعتوا خاوتي؟ الامن الغذائي ما بقاش. إيه voilà، هي كي الجزائر اللي هي اللي راح تنقذ العالم. وهذا خبر اخويا، ما نضحكوا ما والو خاوتي، ما نضحكوا ما والو. هادو اللي يحب يتاكد يدخل الصحيفة الفرنسية Le Parisien، داروا الخبر هذا، داروه اليوم. سمعت علاش قاعدين كاع يكودوا الجزائر؟ من طلع عمي تبون رئيس كاع يعيطوا له منا، على بالهم باللي ça y est الجزائر هي تمول، هي اللي راح تمول العالم كامل. سمعت، وهذا خبر مليح للجزائريين. و la preuve عمي تبون خدم، voilà، خدم في هذه العهده نتاع 5 سنين. والو خاوتي، المهم بارطاجيو هذه الفيديو خويا وديروا like. السلام.